قالت الوردة: قالت الوردة: إني أحسن الخلق فعالا. عطر الأرجاء عرفي وكسر الروض جمالا. أنا إن دام جمالي ملكة تزهو اختيالا. أفتن الناس بحسن زاده العطر كمالا. فإذا أودى شبابي وذوى غصني ومالا. طرحوني لم يبالوا أيمينا أم شمالا. أنا إن زلت فبعدي أثر يأبى الزوالا. ينتهي العمر ويبقى الذكر أياما طوالا.